أهلا بك. محمد العربي بن مهيدي اتولد 1923 في إحدى قرى مدينة عين مليلة شرق الجزائر لأسرة ميسورة الحال عرف عنها المحافظة على الأصالة العربية والإسلامية وحفظ القرآن. كان للأسرة زاوية بتستقبل فيها الطلاب العلم وتتولى رعايتهم من مأكل وملبس ودراسة وسكن. انتقل العربي بن مهيدي لمدينة باتنا وحصل على الشهادة الابتدائية وتدرج في مراحل التعليم حتى التحق عام 1943 بمدرسة المعلمين. امتهن بن مهيدي بعد الانتهاء من قسط من التعليم محاسب في مصلحة التموين التابع لسكن عسكرية فرنسي، وبدأ يفكر في المقاومة فاختلس مسدسين دون أن يشعر به أحد وقدم استقالته من العمل. وبرغم نشأته المحافظة أحب المسرح والموسيقى وأنشأ فرقة مسرحية قدمت الكثير من العروض. تم القبض عليه بعد مظاهرات مجازر 1945. قضى بن مهيدي فترة في السجن تشبع فيها أكثر بالروح الوطنية. بعد خروجه من السجن انضم لحزب الشعب الجناح العسكري وبدأ نشاطه من مدينة بسقرة، وقام بعمل شبكة علاقات مع تجار الأسلحة بوادي سوف على الحدود الجزائرية التونسية، ونجح في شراء بعض الأسلحة وتخزينها في جبال الأوراس. ونظرا لكفاءته تم استدعاء بن مهيدي إلى مدينة سطيف عام 1949 ليتولى الإشراف على الجناح العسكري فيها. واستطاع بن مهيدي تكوين خلايا للجناح العسكري في أكثر من منطقة في الجزائر، حتى جاءت الخيانة من أحد عناصر الجناح العسكري الذي اتصل بالشرطة الفرنسية وكشف لهم الأسرار والمعلومات عن الجناح العسكري. وشن الاحتلال الفرنسي حملة اعتقالات طالت عدد كبير من أعضاء وعناصر المنظمات السرية، لكن استطاع بن مهيدي الهروب إلى مناطق الأوراس وتم الحكم عليه غيابيا بالسجن 10 سنوات. استطاع بن مهيدي ومصطفى بولعيد تكوين الجناح العسكري والاجتماع في جبال الأوراس مرة أخرى، واجتمع قادة التحرير العربي بن مهيدي مصطفى بولعيد رابح بيطات وعمار بن عودة وغيرهم، وقرروا عودة الجناح العسكري والمنظمات السرية من جديد. وقام بن مهيدي بالتجول في بعض المناطق تخفيا لاختيار الشبان الأقوياء لتحمل أعباء الثورة. عام 1945 حصل انقسام سياسي في الجانب الجزائري، فقرر كل من مصطفى بولعيد ديدوش مراد العربي بن مهيدي ومحمد بوضياف ورابح بيطات الانتقال الفوري للكفاح المسلح ضد الاحتلال الفرنسي. وقام مصطفى بولعيد بالاتصال وإقناع بعض الثوار للانضمام إليهم، وكونوا فيما بينهم ما يعرف بمجموعة 22. وبعد الاتفاق والتدريب والاستعدادات تم تقسيم العمل العسكري على النحو التالي: تقسيم خريطة الجزائر إلى 5 مناطق. تولى مصطفى بولعيد جبال الأوراس، وتولى ديدوش مراد قائد مناطق الشمال، وتولى كريم بالقاسم مناطق القبائل، وتولى رابح بيطات العاصمة وضواحيها، وتولى العربي بن مهيدي الغرب الجزائري، وتولى محمد بوضياف التنسيق العام بين المناطق ال5. وفي يوم 1 فبراير 1954 بدأ الكفاح المسلح ضد الاحتلال الفرنسي يشمل جميع مناطق الجزائر وخاصة الغرب الجزائري. واستطاعت فرنسا في مراحل إخماد الثورة، ونجح بن مهيدي في مراحل أخرى بإشعالها من جديد. ثم سافر بن مهيدي إلى المغرب العربي وطرح فكرة توحيد الكفاح المسلح في شمال إفريقيا ضد الاحتلال الفرنسي، وطرح فكرة إنشاء جيش تحرير المغرب العربي بالمغرب. ثم سافر بن مهيدي إلى القاهرة للحصول على سلاح، وحصل على باخرة مصرية ممتلئة بالأسلحة عام 1955 وبدأ استكمال طريق الكفاح المسلح. واستطاع بن مهيدي أن يسبب خسائر كبيرة في المنشآت والمواقع العسكرية الفرنسية. عام 1956 حضر بن مهيدي مؤتمر الصومال، وكان هدفه توحيد الصفوف والتنسيق على استكمال العمل المسلح في كل الجبهات، واعتماد استراتيجية جديدة للثورة بأن يتم إخراجها إلى الساحة الدولية لفتح المجازر الفرنسية بحق الشعب الجزائري دوليا وعالميا. وفي يوم 23 فبراير 1957 تم القبض على العربي بن مهيدي من قبل الجيش الفرنسي بعد القبض على أحد عناصر جبهة التحرير، وتحت التعذيب اعترف وقدم وثائق وأسماء ومعلومات عن جبهة التحرير إلى الجيش الفرنسي. فقام الجيش الفرنسي بعمل حملة اعتقالات موسعة، وتصادف وجود العربي بن مهيدي في العاصمة الجزائرية وتم القبض عليه. ولم يصدق الجيش الفرنسي أنه أخيرا قبض على الرجل المطلوب منذ أكثر من 7 سنوات. فأرسلت وزارة الدفاع الفرنسية خبراء مختصين في التحقيق، وبعد حقن محمد العربي بن مهيدي بحقنة خاصة وحاولوا معه كثيرا لكنهم فشلوا في أن يحصلوا على أي معلومة. فكان يقول لهم العربي بن مهيدي: أمرت فكري
بأن لا أقول لكم شيئا. فتعرض لأبشع أنواع التعذيب، تم سلخ جلد وجهه ورأسه وهو حي، وكسر أسنانه، ونزع أظافره، ووضع قطع من الحديد بعد تعرضها لدرجة حرارة عالية في فمه. وتم رفع تقرير إلى وزارة الدفاع الفرنسية بأن هذا الرجل لا يمكن التفاهم معه بأي حال من الأحوال، وأنه من المستحيل الحصول منه على أي معلومة. فأمرت وزارة الدفاع الفرنسية باغتياله وإعدامه دون محاكمة. فقال الجنرال بول أوزاريس عام 2001 في اعترافاته: أسابيع من التعذيب، نزعنا أظافره وجلده وأجزاء من جسده، لكن ولا كلمة خرجت من فمه، بل واصل تحدينا بالبصق علينا، فقمت بشنقه بعد فشلنا في الحصول منه على أي معلومة عن جبهة تحرير الجزائر. رحم الله الشهيد العربي بن مهيدي.